عن الحفلتين اللي صاروا امبارح. صح؟ بدون نقاش، ما بدها اصلا نقاش. شفت الانسحاب التكتيكي إيه. اللي صار هون؟ ايه، فالمهم انت امبارح كان عندك حفلة، حفلة البنات وحفلة الشباب. إيه. على حسب ما شفتيه بحفلة الشباب، يعني شو رأيك فيها كان؟ ما عندي رأي اصلا، كان كثير واضح انه مين الربح وشو الفعاليات اللي فازت، وكان جدا واضح كل شيء، فما في داعي انه تقعد وتسالني هالسؤال. يعني انت برايك انه انتم فزتوا وانبسطتوا اكثر منا. اي ساعة خلصت حفلتكم؟ ها؟ اي ساعة خلصت حفلتكم؟ 11. 11. نحن خلصت 3 الصبح، لثلاث يعني سوينا نحن لا، هاي حرفيا ما كل شيء. كانت فعالية، كنتوا عم تتابعوا ماتش. هاي فعالية. No. لا بلا فعالية. لا لا والله فعالية. لا. okay، بالنسبة لنا هي فعالية، لعبنا PlayStation، ping pong، darts، انتوا شو boxing، عملتوا؟ انتوا رحتوا على reflex. محل arcade. Okay، شوفوا شو عملوا، راحوا على محل arcade. نحن رحنا على محل arcade. جاء قشوا كل الالعاب الموجودة، كلهم قشوها. قالوا عن وين في بيت كبير، وين في بيت كبير هيك نحطهم فيها. بيت يمان، اخذوا حطوا فيه الالعاب وقال يلا كل نص ساعة لعبة. قام نحن شو عملنا؟ نحن حطينا effort، البنات اللي عندي. رح اقاطع حديثك وما مبدعين. حخليك تكملي. جلال، امتى الزواج؟ هذا مبدئي. wait wait، هذا شو؟ احلى تيك توك بالحياة. شيرين حتورجيكم احلى تيك توك في الحياة. والتيك توك بتاعته؟ هذا كمان، هذا الكتاب اللي عطوني خليني ارد إياه. على سؤالي. جلال، امتى الزواج؟ هلا مبدئيا كل واحد بيشوفني والله العظيم حرفيا بيسالني هذا السؤال، امتى الزواج؟ شيرين، امتى زواجي بتقولي؟ زواجك انت ولا انا؟ انا. جلال؟ ها. يعني ما بعرف ليش هيك الكل ناوي يتخلص مني جلال ويزوجني. اتوقع سنة سنتين. اتوقع السنة الجاية. يعني ان شاء الله يا رب، يعني مثل ما بيقولوا يعني بس انه ما بعرف، يعني الكل بده يزوجني والله العظيم ما بعرف شو هي يعني. سنة. منير، الله اعلم يعني. حدك سنة شكلك. ان شاء الله يا رب، يعني بنقول يا يعني رب. السنة الجاية، مو انه السنة 365 يوم. انه السنة الجاية 2026 بتقولي انت. okay، انا قلت لكم بدي اخلي اخواتي كلهم يتزوجوا، تمام؟ والمهم هيك قشة لفة، قشة لفة، ألمهم اخذهم معي ويسووا لي كل الفعاليات يختموها. شو اشوف؟ رح افرجيهم كتاب. okay لحظة، اورجيكم كتاب. okay شوفوا في كتاب، so هذا الكتاب جبته انا، وصيته وجبت كاميرا. okay، فهالكتاب هو عبارة عن كتاب. حتى اخر مرة مين فاز؟ لا اخر مرة انا جبت الاول. مرة وشيرين مرة. لعيب؟ بتعرف تلعب؟ طبعا. انت الاول؟ بحط فيه هو البوم، صور بحط فيه ذكرى. صور البولارويد. wow، الصور شو حلوين، بجننوا الصور. استنى شوي اكمل. so الكتاب هذا رح يكون كله له علاقة بالعرس. يعني الصور حنصورها من العرس حتحطيهم بالكتاب. ايه. لا، في جايبه كاميرا صغيرة بتعمل print هدول هيك vintage هيك شكلها. واول صوره اخذناها هي هي لما وصلت الكاميرا عندنا بالبيت، وكمان اخذت هي. وين صورتي؟ هاي part of التجهيزات. بس انا كمان اخذت صورة الي. لا ما اخذت. ايه، وبعدين رح ابلش احط تجهيزات العرس هون، هيك بياخذوا لي صور behind the scenes هيك هيك هيك، وبياخذوا صور بالعرس، وهذا كله رح اعبيه ويصير كتاب لازم العرس. بكل صفحة يكون في صورة لإلي. هي ممكن صفحة بتسع صورتين، لازم أربعة. كل إيه لا أربعة ولا اثنين؟ صورتين، لا إيه. هيك أربعة. ايه يعني لازم يكون في لي صورة هون، صورة هون، بعدين صورة هون الكم، صورة هون الكم، والصفحة اللي بعدها كمان مثلا هون صورة الي، صورة شو الي. رأيك تاخذ الألبوم؟ استنى هلا بعطيك لك مشان اولادك خالهم كسار راسهم يضلوا يشوفوه. هويتي وبعطيك رقم تليفون اسامة. لك اسمعي، اسمعي. وبعطيك كمان شهادتي وسيارتي. اختي ما بتسمع مني، مشان اولادك يشوفوا خالهم كسار راسهم كيف كان وهو شباب حلو. فهمتي علي؟ يعني خالهم كسار راسهم اكيد شباب وحلو وظريف ومهضوم فهمتي علي؟ انه مشان يشوفوه، يعني مو مشان شيء، يعني مو مشان، يعني مشانكم يعني. so الحفلة، حفلة الشباب كانت بتنظيم مك وإد، فشيرين حفلة البنات كانت بتنظيم مين؟ ها؟ حفلة البنات بتنظيم مين؟ نارين وسدرة لا يعلى عليهم بالتنظيمات. okay، نارين وسدرة نظموا حفلة العزوبية تبع شيرين، و MK وإت نظموا حفلة الشباب. والله العظيم يا جماعة قسم بالله يعني الظروف يعني ما عم تسمح لي اسوي اي شيء بسبب الضغط الموجود. حتى السلسلة تبعي باقي لي يومين منها وما عم بفضى اكملها، فقلت لكم انه بس ان شاء الله نخلص من زواج شيرين واسامة على خير، تمام؟ وقتها حافضى اسوي السلاسل اللي انتم بدكم اياها، وحكمل سلسلتي وحنتبرع بالفلوس. الفلوس لسه موجودين عندي، جمعنا منهم تقريبا 7000 درهم تقريبا اذا الله ما كذبني. فنخلص من العرس. تبرع لي عرسي بعد كم يوم. انا بدي اتبرع لك لعرسك؟ لك انا بتبرع بنفسي لاجلكم مسوش والله. فالمهم لحظة ادراك لما حصير صور سنابات بأوضة شيرين، شيرين ما حتكون معي هون. bro. شو بدك؟ عن جد دراما. لا اذا يعني ما بصير اذا ما راح اجي يعني كل واحد زعل صار دراما يعني. حسسني ما راح يعني انا انسان مالي حيوان، انا انسان عندي مشاعر. نارين كل يوم بالبيت. بس والله لكم حبيت شغلة النوم عند اخواتي فيه. والله العظيم كثير انبسطت يوم اللي نمت عند رامي ونارين. ايه والله، فعم بستنى والله متحمس انه يوم هون، يوم عند شيرو، يوم عند شيرين واسامه، يوم عند رامي ونارين. Sleepover كل يوم. كثير متحمس. حلو. okay يا حرام، ماما بكل مناسبة بتركب لنا هدول. okay شايفين؟ لحظة، هدول بكل مناسبة ماما الله يعطيها ألف عافية بتركبهم. فامبارح او قبل يومين كانت عم تقول لي لازم اركب لبنتي الاضوية عشان تحس بهالاجواء اللي عاشتها نارين وشيرو والمناسبات هاي. فهدول الاضوية بكل مناسبة ماما بتجيب الناس بيركبوا لنا اياهم وبيروحوا، وبيضلوا عنا شي شهرين ثلاثة. فبدنا نشوف هلا على خطبتي وزواجي ماما حترجع تركب لنا اياهم ولا لا.